FM، الكلمة ليك. تحضر بحذنا اليوم اخصائية الاظافر كركوين غزايل. مرحبا كركوين. عسلامة، مرحبا. شنو احوالك؟ لاباس؟ عايشك، الحمد لله. به كركوين، donc اليوم باش نحكيو على الاظافر اللي هو موضوع يحبوه برشا برشا نساء. Donc نحن en général تلقانا نساء بين الماعون، الصابون، الدار، vraiment معناها ما يقعدوا لكش الظوافر نتاعك، ما يقعدوا لكش مريقلين. Donc احسن حل نعملوه اليوم هو ال faux ongles نتصور. Les ongles américains. Voilà. En fait باش نحكيو، bon، primo انا اسمي كركوين، قدم روحي كركوين غزايل، وانا عامله deuxième année mastère beaux-arts وعملت formation onglerie في تونس وفي دبي. Bon، مادام tout ce qui est artistique معناها في ال domaine نتاعي bien sûr. يعني كيف ما قلت انت، حكم الوقت وحكم معناها المراة ديما ما عادش عندها وقت entre الدار والخدمة وكل شيء، معناها الظوافر ولات حاجة هامة برشا بالنسبة للمراه، que ce soit تتلهي بشعرها كيف ما تلبس مليح، كيف ما تتلهي بظوافرها زاده. تنجمش تعمل كل شيء وتخلي ظوافرها vernis مقرقش ولا ظوافرها مش معمول. Voilà، وحنا كنا نحكيو قبيلة، اكثر حاجة معناها لازمها تكون مزيانه المراة هي اليدين نتاعها. معناها اول حاجة نغزروا لها ليديها المراة، فهمت؟ لازم يكونوا حلوين ومزيانين، surtout pas ال vernis مقرقش. Bref، les ongles américains تنجم معناها نركبوا les capsules، معناها sur ongle naturel نركبوا les capsules وفوقها هي نعملوا اللي نحكيو نسميوه façonnage، نركبوا ال résine بال pinceau وال monomère، الماء نتاعو فوق الكبسول، لصقوها بال colle على l'ongle naturel. من بعد بال pinceau وال monomère نعملوا بال pinceau ال moulage، ناخذوا une boule نحطوها على الظفر ونعملوا modelage نتاع الظفر، فهمت؟ يولي خشين، يولي il résiste، ما عادش يتكسر، ييبس الظفر. ويشد لك اكثر وقت معناها. هكاك minimum 3 جمعات minimum. و bien sûr من بعديك عندنا le choix نتاع les couleurs. بعد باش نختاروا les couleurs. انا كاركوين، bon، حبيت نبدا معاك من الاول على معناها الطريقة كيفاش نركبوا les faux ongles بصفة عامه. توا تسال المراة تقول لك اي سيدي كيفاش يتركبوا هذوما، à part les couleurs اللي باش نحكيو فيهم من بعد و les designs اللي تنجم تعملهم. OK، باهي، كيفاش يتركبوا؟ كيف ما قلت لك، فما اللي يحبوا على ongle naturel كي يبداو. انا عملت un exemple، خليت exprès معناها للي ظوافرهم طويل شوية ينجموا يعملوا عليه l'ongle américain من غير ما يركبوا كبسول، فهمت؟ معناها يعملوا ال résine. كيما نقولوا ال pose gel هذيا. Pose gel والا pose résine على l'ongle naturel كيما هكا. بال pinceau تحط une boule de résine على الظفر وتعمل modelage بال pinceau على الظفر الكل، يخشين، يولي نفس l'effet هو والظفر المركب. La différence juste كي تركب انت، كي يبدا الظفر قصير تركب كبسول وتحط تعمل الطول اللي تحب عليه معناها ال cliente باش تنجم تقضي، باش تنظم معناها تخدم sur ordinateur، معناها تختار الطول المناسب لها هي وتعمل فوقه bien sûr la même chose ال résine بال pinceau، فهمت؟ تعمل modelage ومن بعد تليم باش تفين الظفر، يظهر le maximum معناها اللي هو فينو وجويد وماهوش خشين و naturel، فهمت؟ باش ما يقلقش، ما يبداش مبوط ولا bombé، d'accord؟ C'est juste ça، هذاك هو l'ongle américain، modelage نتاع l'ongle، que ce soit ب la résine والا بال résine هي poudre acrylique والا بال gel. D'accord، هذايا بالنسبة معناها للتركيب نتاعهم. يشد برشا وقت؟ يشد 3 semaines. الوقت قداش تقعد معناها باش تركب؟ اي سويعه. سويعه. سويعه بالتليم. سويعه تنساهم شهر، ما يسالش، مش مشكل. ما يسالش، تعمل une heure معناها من وقتها في ساعة في الشهر، هي ساعة في الشهر تمشي ل prothésiste ongulaire تقد ظوافرها وترتاح شهر كامل ما عادش تلفتل. كركوين، مثلا امراة ركبت وعملت couleur مثلا كيما عملته انت ال bleu par exemple هذاك، بعد شهر تجيك تقول لك اعملي ال remplissage، اما juste انا نحب نبدل ال couleur. اي voilà، c'est ça. هو ال remplissage علاش؟ مع après un mois، 3 semaines، la repousse الظفر يطوي، يقعد لهنا l'espace فارغ نتاع الظفر، يطلع ال résine تطلع ويبدا فما repousse لهنا. تجي une fois معناها في الشهر بعد ثلاثه، bon، نقولوا 3 جمعات نحن باش ما يتكسروش، باش ما معناها باش تقعد ديما ال maintenance parfaite. تجي نليموا لها نحن الفوقاني الكل، تنحي la couleur و couche خفيفة من ال résine، ومن بعد تعاود تعمل ال modelage ال résine في البلايص اللي طلع فيها la repousse، البلاصة الفارغة نتاع l'ongle، فهمت؟ وتعاود elle a كيف عندها choix باش تختار اي من غير ما نحيوها معناها. من غير ما. نحيو، لا، juste نليمو، تنحي ال couleur، خاطر ال couleur ما يتنحاش بال acétone puisque c'est gel couleur والا vernis permanent، لازمهم بال lime، يترحاو بال lime والا بال appareil، فهمت؟ وتعاود تعمل la résine في الشطر اللوطاني ومعاها الشطر الفوقاني، اما ديما tu gardes، معناها تليم le maximum باش يظهر ديما l'ongle naturel. voilà، sinon معناها هي كي باش تركب لازمها ديما كي تقضي في الدار تلبس les gants تاعها باش تتلهي بهم ولا كيفاش؟ لا بالعكس. ولا تحسبهم عاديين كيما ضوافرها normal؟ هي المرة الاولانية كي باش تركب، bien sûr باش تحس حاجة différente مش مستانسه بها، فهمت؟ Sinon من بعد تستانس، تولي عادي عادي، des ongles naturels، ما عادش تنجم تستغنى عليهم. voilà، ما عادش تستغنى عليهم، surtout تستانس هكاكا 3 semaines. خاطر هما يزينوا برشا. 3 semaines ما تغزرش لضوافرها، ما عادش لا تولي تجري على لاسيتان لا فرها تقرقش، ما عندهاش وقت حكم الصغار والخدمة وتروح تقضي وطيب وكل، فهمت؟ هو ساعات يتقرقش نهارتها معناها ال vernis vraiment معناها. Carrément. Voilà، به نحكيو شوية على les designs اللي موجودين عندك كركوينه. اي، puisque انا عملت beaux-arts، معناها خرجت شوية من l'ordinaire نتاع اللي خروج من المألوف. اي، خروج من المألوف، surtout انا نحب les couleurs على الاخر، بحكم اللي انا عملت beaux-arts ديما je préfère les couleurs. Bon، انت وال نبداو بال palette هذيا. اي. Bref، هو ديما نلقاو ديما les designs simples naturels، puisque انا عملت beaux-arts نجم نعمل les portraits، les visages، فما pour les jeunes، فما tout ce qui est dessin animé، فما les couleurs الكل موجودين، فما ال pailleté، فما ال nude، فما même فما les top coats توا pour avoir l'effet mat، فما les brillants، فما ال mat. انت وال cliente شنو تحب. Voilà، فما les couleurs توا tendance، les couleurs métalliques، tout ce qui est bronze ou l'argent aussi، فهمتوا؟ فما برشا برشا des سنة معناها نلقاو اللي في شتاء سنين يقولوا اللي طالعين برشا الالوان الغامقين بالنسبة لليدينا، شنو مثلا الالوان اللي نجموا نعملوهم؟ هو توا tendance، que ce soit شعر، les rouges à lèvres، في le rouge bordeaux en général. هو معناها à part ça نلقاو ال brun زاد طالع بالكدا. راهو اسمعني، surtout في les couleurs انا ما تظهرليش. ما تنجمش تبع، ما تنجمش تبع الموضه، فهمت؟ Par exemple فما، ما نعرفش انا، فما العبيد تلقاها يدها سمراء، peut pas وتطلع عندي par exemple la mode سنية l'orangé fluo. ما تنجمش تطلع عليها. ما تنجمش تتبع ديما tendance نتاع اللي خارج، فهمت؟ Mais bon، il faut aimer les couleurs، toutes les couleurs se marient عندنا نحن بالنسبة لجماعة ال beaux-arts، ما تنجمش. En plus يظهروا لي لباني يمشيو الناس الكل، فهمت؟ اي cliente، اي مراة. Bien sûr، هي تقترح وانت تقترح وتشوفوا انا هي الحاجة اللي تطلع. انا بنصيحه، فهمت؟ نقولها انت par exemple حكم لون البشرة نتاع يدك وكل، يمشي معك اللون هذا خير والا اللون هذا خير. Voilà، نكملوا نحكيو على les palettes و les designs اللي موجودين عندك كركوين. Donc في ال palette هذيا نلقاو الاكثرية الالوان غامقه موجودة فيها. هوني اللي يحبوا برشا les couleurs sombres هذايا، bon، نجموا نقولوا الشتي à part ال fluo l'orangé هذا. ديما انا كي نخدم الالوان غامقه ديما ننصح ال cliente باش تعمل une touche artistique، اللي انا اكثر حاجة معناها. مثلا شنو باش نمشي نعملوا؟ فما نجم تعمل نوارات، فما راهو les motifs اللي يلصقوا زادا، كيف ما لهنا هذايا par exemple motif لاصقه، انا عاودت كيفها ال motif بال pinceau، ما فماش une grande différence، فهمت؟ اما بحكم تلقاها les clientes مزروبه ولا حاجه، ما تنجمش تستنى باش نخدم لها motif بال pinceau، فما les motifs اللي يلصقوا، فما les strass aussi اللي يلصقوا، فهمت؟ معناها juste هي بحكم الوقت نتاعها مضروبة والا لا، sinon انا نجم نتفنن معاها، نعملها برشا des créations، فهمت؟ فما اللي يلصقوا كيف ما لهنا هذايا الكيوي. فما حاجات يا تلصق يا انت تصورها. انا نخدم كيف ما لهنا بورتري زي، معناها تلقى عندها شوية وقت كيك، انا je profite نعمل لها un portrait على ظفرها، فهمت؟ وهكاك elle le garde، معناها يقعد لها شهر كامل. و en plus راهو فما كي تعمل ال design mais ça risque pas باش يتقرقش، على خاطر فما un produit من بعد اسمه top coat يتحط على فوق ال couleur، فوق ال résine وال gel couleur وال motif، معناها ça comble الظفر الكل، هكاك il protège l'ongle، ça risque pas باش يتنحى لها بالكل. D'accord، وما فماش risque كركوين نتاع. champignon ولا حاجة تنجم تطلع. في c'est pour cela جبت les crèmes نتاع société بيموك. فما هذايا كريمة الهندي نتاع l'allergie، وفما اللي عندهم يديهم فيهم شيحه وسقيع، فهمت؟ نجموا نستعملوا اللي عندهم الشامبينيون. فما ال crème de base نعملوها. هذيك هذيا ال crème de base تعملها juste اول étape، تعمل les crèmes قبل ما تركب الكبسول، قبل ما تهبط تخدم limage. اول حاجه tu appliques les crèmes، تعمل tu masses، تدخلها بالكدا entre معناها بين ال cuticules، وتقد بالكدا معناها petit massage على الاظفار الكل، ومن بعد تبدا تخدم normalement هكاك، خاطر تعمل crème de base قبل الكبسول، من بعد هكاك معناها ça prend pas le risque باش يمرض الظفر، خاطر il faut dire que 3 semaines الظفر ما يتنفسش. Voilà. اما راهو لازم ça protège، معناها نعملوا protection على l'ongle naturel باش تحامي، معناها تحمي l'ongle naturel بال résine، بالماء، باللي باش تعمل فوق الكل. وبالنسبة للكريم؟ الكريم الثانيه، فما اللي عندهم ال peau شيحه وديما يطلع لهم الجلدة الزايدة لهنا. اي جلده. ال cuticule تبدا ميته. ميته، voilà. اي، تنجم تعمل الكريم هذايا، نعملها اي تبع y compris ال forfait كله، فهمت؟ تعمل الكريم ومن بعد تعمل les étapes نتاع l'ongle. Voilà. Sinon بالنسبة للالوان الاخرين، معناها حتى كانت تحب ال cliente ما تعملش design تنجم، كانت تحب تعمل فر واحد زاد كيف كيف تنجم. هي وال هي و choix نتاعها وهي وشنو، مش كيما تبدا واحدة jeune كيما تبدا واحدة كبيره. فما ساعات تلقاها مراة كبيرة تبارك الله وتحب هكا les couleurs rosées وتحب tout ce qui خارج من l'ordinaire. Voilà، ونعاودوا نفكروا اللي كل شهر تنجم تعاود تعمل remplissage وتعاود تختار ال couleur اللي تحبه. Sinon انا نحب نسالك توا على la façon معناها نتاع الظفر، كيف شنو اللي طالع السنه؟ ال rond، ال carré؟ هو توا ال pointu، ال pointu، ال rond، l'amande. كيف ما قلت لك، راهو الحكايات هذوما انت وال cliente شنو ترتاح، فهمت؟ هو خارج توا en vogue، c'est vrai، ال rond. يعني انا واحدة من الناس je préfère ال carré، فهمت؟ فما فما حتى ال pointu زاد خارج. Pointu خارج على الاخر، اما في l'Europe، الاكثرية في l'Europe، حكم نحن راهو ديما المراة تخاف، تقول لك عندي صغاري ولا حاجة بتجرحهم شي des bébés ولا حاجه، ديما يلوجوا على ال forme classique. وهي ال carré. الاكثرية ديما يقعد ال carré، عمره ما يتبدل. Voilà. فهمت؟ حتى كي يخرجوا des tendances اخرين ديما يرجعوا لل carré. Voilà. Donc كركوين، تعاود فكرنا في l'adresse نتاعك. اي، Cité Olympique، حي الخضراء، l'adresse نتاعنا حي الخضراء. En fait عاملين promotion تقعد حتى تكشي لل Saint-Valentin، او عندهم شهر كامل. الحكاية اللي حكيتها الكل، معناها l'ongle américain بالتركيب، بال capsule، بال gel couleur، بال motif، c'est 50 دينار، عاملين 50%، معناها تقعد حتى ل Saint-Valentin. و numéro التليفون 58 908 15، 58 900 815. بالنسبة لل page فيسبوك اللي يحب؟ Onglerie كاركوين. Voilà. Déjà اسمي انا كاركوين، تو يلقى كل شيء. بالفرنسي؟ بالعربي. بالعربي. لا، كاركوين غزايل بالعربي، sinon Onglerie كاركوين بالفرنسي. يعطيك الصحة كاركوين. Donc هكا يعيشك. Cap FM، الكلمة ليك.